أنا محمد فخري، وده ريفيتات. أهلا بيكم في فيديو جديد. الفيديو ده هيبقى عن ال Climate Analysis وإزاي نستخرج المعلومات من ريفت ونستخدمها كبيز دايجرام أو كدايجرام كامل، إظهار كامل من ريفت. خلينا نخش على الملف على طول. ده مشروع من البكالوريوس. تمام، هو ده الفايل، ده سايت بلان. خلينا نروح ال 3D. في ال 3D زي ما يعني كنت فاكر ان السايت ما ينفعش يتعمل كده دايجرام، وانا قاصد ما اقطعوش قبل ما ابدا الفيديو عشان نشوف ازاي هيتقطع وازاي هيبقى جاهز بال settings بتاعت الاظهار دي، اعدادات الاظهار اللي ممكن تخليه مناسب جدا لدايجرام بتاع climate analysis. طيب نخش على السايت بلان تاني. احنا عايزين نقطع بورشن، نقطع قطعة بس، مستطيل او مربع ايا كان، بس يبقى شكلها يعني فيها يونيفورم، يعني تبقى شكلها مناسب للدايجرامز. فهنعمل ايه؟ هنخش في التاب دي ونروح على view، بعد view ندوس call out. دي ملهاش شورت كات للأسف، بس هي يعني إعداد كويس جدا عشان يستخدم. هنعمل مستطيل أو مربع أيا كان، ونروح دايسين RO وناخد المستطيل ده نلفه، نعمله روتيشن يبقى مع نفس اتجاه السايت. تلاتة قدام. اوكي كده ممكن يبقى مناسب. عايزين ناخد مثلا معانا الشارع، ناخد معانا من السراوندينج شوية، عشان السراوندينج والمباني المحيطة يعني والأشغال اللي في الشارع لو انت مثلا بتظهرها في الموديل بتاعك، يبقى كل ده مفيد علشان بتبين الظل اللي هيبقى نازل على المشروع، تبين ايه العوائق بتاعة الهواء اللي داخل على المشروع، وتبين كمان ازاي الشمس مأثرة. اوكي نروح للكول اوت نفسه، هنلاقيه هنا تحت فلور بلانز سايت كول اوت 1. الكول اوت ممكن نظبطه اكتر لو عايزين، عادي جدا نصغره مثلا. وبعدها لو عايزين ناخد الكول اوت ده نظهره في 3D، هنروح ل 3D هنا ونعمل لها duplicate view. تمام، ونسميه climate analysis مثلا. تمام كده. ازاي نطلع الكول اوت في ال 3 ده، ال 3D اللي احنا لسه عاملينه ده؟ هنروح هنا عند البوكس اللي هنا دي، ونلاقي سهم صغير اسمه context menu، ندوس وبعدها نروح orient to view floor plans وندور على site call out 1 اللي احنا لسه عاملينه. تمام، هو كده اوتوماتيكلي عمل section box على الكول اوت اللي احنا عاملينها. ممكن يتعدل في السكشن بوكس ده دلوقتي كمان، مش مشكلة. فاحنا ننزله شوية عشان يبقى باين ان هو ليه thickness يعني من تحت الفلور. ممكن نضيف فلور كمان لو حاسين ان ده مش مناسب قوي. تمام. عايزين نطلع الكلايمت اناليسز فوق ده، وقبلها كمان عايزين نخلي اعداداته زي اللي عندي دي دلوقتي، لان اللي عندي دي موجودة من قبل كده. فهندوس على graphic display options اللي موجودة في يسار التولز، وندوس edit. بعدها هنتأكد ان هو hidden line. ممكن تبقى smooth lines، هو كده كده لما تيجي تعمل print هيعملها smooth lines automatically. transparency 0، silhouettes none. shadows تبين الكاست والambient shadows. تجرب شوية مع التولز دي عشان ممكن يناسبك حاجات مختلفة عن اللي أنا بستخدمها. في حاجة مهمة إن الsun هنا مش هتفرق قوي قوي، والشادوز يعني هيفرق شوية لو خليتهم يعني
شديدين شوية. الشادو لو شديد هيجي في الصن وهو بيعمل ريندرنج للاناليسز يبين الشادو بنفس الغمقان يعني. فخلينا نخلي كل حاجة زي ما هي دلوقتي كده، ونروح نعمل هايد للبوكس. ندوس على البوكس سيكشن بوكس ده، كليك يمين hide in view elements. تمام كده بقى معانا السيكشن بوكس. عايزين نشغل نعمل turn on للsun path، هنلاقيها تحت في التولز sun path off، نخليها sun path on. هو هنا بقى دي أهم نقطة، بيقول use specified project location date and time instead أو continue with current settings. يعني خلينا ندوس على specified مع إن هو أصلا مش محدد. احنا هنلعب دلوقتي في السيتنجز عشان نخلي أكتر حاجة مناسبة لينا يعني. ندوس على الباث نفسه ونخلي السايز بتاعه مثلا 100 عشان يبقى قريب، او ممكن اقل كمان، ممكن 80 عشان يبقى قريب لا مش هينفع 80، 100 هي المينيمم عشان يبقى قريب للموقع. تمام. ونروح على settings نفسها بتاعت sun path من هنا، ندوس sun path on وندوس sun settings. دلوقتي انت ممكن تحدد الموقع بتاع المشروع بتاعك من جوجل مابس وتستخدم التحديد ده هنا. يعني اول حاجه عندنا solar study still single day multi day lighting. انت ممكن تعمل animation كمان بان انت تعمل solar study متحركه. فاحنا هنخليها still دلوقتي ونشوف مع التغيير ايه اللي هيحصل. اللي انا كنت متعود اعمله في فتره ان انا بخلي فيه واحده للوينتر فيها الصبح وبالليل، يعني مثلا 12 الصبح والساعة 4 العصر أو 5 العصر، وواحدة تانية سمر نفس الكلام. تمام. ندوس هنا عند لوكيشن هنلاقيها بوستون، دي الديفولت بوستون ام اي. هندوس على النقط التلاتة اللي جنبها ونغير في البروجكت ادرس. دلوقتي انت ممكن تخش على براوزر مثلا وتروح جوجل مابس وتدور على المشروع او قطعة الارض اللي عليها المشروع. انا هنا كنت بدور على قطع الارض اللي عليها مشروع، هي موجودة هنا في قبرص في فاماجوستا. موجودة فين؟ انا كنت مسجل العنوان بتاعها كمان بس هجيبه قدامكم عشان اوضح لكم فكرتي. هو كان عند بازار، والبازار ده كان هنا، هو ده. تمام. المشروع قطعة ارضه على ما اتذكر كانت هنا. دوسة واحدة هيظهر تحت اللي هو السيريال نمبر بتاع اللوكيشن. تمام. انا عملت له كوبي قبل ما يختفي كويس. وبعدين نقفل البراوزر ده نتاكد ان احنا عملنا له كوبي. تمام. نقفل البراوزر مش محتاجينه. هنيجي هنا عند بروجكت ادرس في ريفت ونعمل سيرش. نعمل نحط الرقم ونعمل سيرش. نعمل سيرش. تمام. بعد ما حددنا الموقع ممكن يعني نكمل تعديل في الاعدادات عن طريق ان احنا نغير الديت، التايم، الوقت اللي ممكن يبقى فيه السولار اناليسيس دي، نخليهم حاجات مختلفة ونسجل كل حالة من اللي احنا هنعمله. يعني مثلا أنا هنا هسجل بس حالة واحدة على سبيل التجربة ونجرب نظهرها مع بعض. التايم مثلا خليه 2020 شهر 2 يوم 22. تمام. جراوند بلان ليفل، لو انت عندك جراوند بلان ليفل مختلف، انا عندي الزيرو ليفل هو ليفل 1 فهسيبه زي ما هو. بعدها ادوس ابلاي. تمام. هو كده عامل الشادو والسان اناليسز مظبوطه زي يعني من تحليل
مظبوط بكل الانجلز مظبوطة وكل حاجة زي ما هي مطلوبة. بس انا حاسس ان ده مش موضح، يعني الشمس شكلها اصلا مش شكلها مش مناسب لسولار اناليسز، حتى الخطوط والارقام. وزي ما احنا شايفين كده اليوم مسجل، الساعة اللي اخترتها مسجلة. ولو عايز ترجع للإعدادات تاني بترجع من Sun Settings وتختار وقت مختلف. هو هنا عند الساعة 12 بالظبط، نخليها الساعة 3 مثلا. كل ده آه، يعني معدل ان هو يتغير. بس في حاجة مهمة، يعني انا مثلا اخترت الفيو بتاعي عشان عايز كل حاجة تبقى واضحة فيه من surroundings و analysis ده. تمام. وبعد كده رحت عملت واحد تاني مثلا duplicate view، عملته duplicate وخليته سميته climate analysis summer مثلا. تمام. في الحالة دي أنا ممكن أكون حركته يمين شمال، بس هنا يعني ممكن أكون خليت ده شكله مختلف. بس هنا في الشكل اللي أنا استقريت عليه مثلا، إزاي أخلي الشكل اللي أنا استقريت عليه ده في الفايل ده موجود دايما وما يضيعش مني، عشان البوزيشن الاورينتيشن بتاع المشروع مهم في الدايجرامز، ما يبقاش مختلف في كل دايجرام. فهنعمل ايه؟ اول حاجه هخلي set current view as home. طالما انت ما بتشتغلش في الفايل ده غير على السولار اناليسيز، ده هيبقى يعني مساعد جدا ليك. set current view as home، واروح المشروع التاني اشوف الفيو، واجي هنا ادوس على home عشان يبقى عندي نفس الاورينتيشن، نفس الاتجاه. في الحالة دي ممكن اغير هنا السيتنجز واخليها مثلا الساعة 10 الصبح مثلا. تمام. بقى عندي هنا two different analysis، عندي اتنين analysis solar analysis. بس السولار analysis مش واضح فيها كل حاجة، فعشان نمشي نخلي الإظهار يبان أكتر، هندخل الدياجرامز دي على فوتوشوب. وأنا هستخدم واحد دلوقتي كمثال وأوريكم أنا بعمل في خطواته إيه. مثلا عشان نطلعه أنا بستخدم فايل export images and animations image، واجي هنا مثلا عايزها في الديسكتوب. تمام. وهسميها 1.jpg مثلا. اوكي. visible portion of current window، مش عايز الموضوع الصورة تكبر مني ويبقى فيها empty spaces، دي كده كده للتعديل مش لحاجة تانية. وبعدها zoom to 100%، بعدها JPEG lossless، وتحتها same، وتحتها 600 raster image quality، وبعدها دوس اوكي. تمام كده ممكن اروح على فوتوشوب، ومن الفوتوشوب اعمل open للصورة، الاقيها هنا في الديسكتوب 1، دوس open. وواضح عندي الصورة، بس زي ما احنا شايفين الدياجرام مش باين فيه تقريبا اي حاجة من المطلوبة اظهارها. يعني تمام التواريخ الساعة اوكي، بس الشمس نفسها والسولار لاين ده مش واضح. فممكن نوضحهم اكتر. اول حاجة ممكن نزود باك جراوند، ايا كان لونها، ممكن تبقى بيضة transparent، بس احنا الافضل نخلي الدياجرام لوحده. ممكن نشيل الباك جراوند منه خالص، نديله وايت باك جراوند. تمام. الخط لسه عندنا، الخط ده هو الريفرنس اللي احنا محتاجينه اكتر عشان الاظهار بتاعنا يبقى صحيح على اناليسز مظبوطه، لان ريفت بيعمل الحاجات دي كلها اوتوماتيك بالانترنت. تمام.
عايزين نعمل اللاين ده إظهار أحسن، عادي ممكن يبقى داش لاين. ممكن بالبروش نروح لبروش سيتنجز، هي البروش العادية مش حاجة غريبة اهي، الهاردنس 100%. ونيجي هنا نخلي السبيسنج زيادة شوية عشان يبقى نقط، ونختار اللون بتاع الكلمات عشان يبقى مناسب. وبعدها نعمل نيو لاير فوق، ندوس على البين تول ونمشي على الخط بتاع ريفت، لان هو ده المهم، هو ده اللي احنا كنا عايزينه من الاول. في برامج تانية طبعا بتعمل الإظهار ده بشكل يعني مختلف وبتنجز شوية، بس أنا بفضل إن الدايجرام يبقى هو لو أنا بدأت فيه في برنامج يكمل يبقى هو بنفس الشكل في كل البرزنتيشنز، مش يبقى الموديل شكله مختلف أو الريندرنج يبقى شكله مختلف في حاجة ومختلف تاني خالص في حاجة تانية. تمام هنكمل. كل ده هيتعدل عادي. تمام. والبرش سايز مش عارف 8 أظن هتبقى كبير شوية. خلينا ندوس stroke path، ندوس كليك يمين بعد ما نعمل بالبين تول كل الخطوط دي، ندوس كليك يمين stroke path. اوكي، واضح ان الخطوط صغيرة، احنا عايزين نظهرها. هنعمل ايه؟ هنخليها مثلا 25، وهنيجي عند البرش سيتنجز ونزود السبيسنج شوية عشان ما يبقوش لازقين في بعضهم. ندوس كليك يمين stroke path، نشوف شكلها يعني كده مناسب اكتر شوية. بعدها ندوس كليك يمين delete path. تمام. وانا شايف كمان خلينا نمسح الحاجات دي من قدام الشمس. شايف ان الشمس ممكن تبقى حاجة احسن، وانا كان عندي شمس من مشروع قديم شكلها مناسب للبوزيشن ده يعني. ايا كان اللي هتستخدمه بعد كده ممكن يتظبط، حتى لو اي شمس من على جوجل تكتب فيكتور سون مثلا، analysis فيكتور سون، وهتلاقي حاجات كتير جدا. وبعدها تغير في الألوان، تغير في الإعدادات، تديها شكل مناسب للأورينتيشن بتاع الدايجرام. ممكن نمسح الشمس اللي تحت خالص وده أفضله يعني. إن احنا عندنا خلفية باك جراوند، عندنا قصدي خلفية بيضة، دي تسمح لنا إن احنا نمسح نضيف نعدل أي حاجة احنا عايزين نعملها. نظهر تاني الشمس بتاعتنا مع تعديلات تانية كمان. ممكن الدياجرام يتحسن. وفي ال wind analysis، بس طالما عندنا solar analysis ممكن نزود ال wind analysis. نضيف خطوط مثلا بالبين تول برضو، نختار لون أزرق، ونيجي اتجاه ال north east والساوث ويست، ونحط من هنا wind ومن هنا wind. والwind دي ممكن تبقى يعني شكلها يعني مختلف شوية عن السولار، خطوط السولار اناليسز. يعني نرجع البرش للنورمال سيتنجز، نروح برش سيتنجز ونخلي السبيسنج ده يروح. تمام. ونخلي الخط مش مشكلة 25. بالبين تول نعمل نيو لاير عشان كل ده يبقى في لاير تاني ونسميه wind lines. NE wind lines، north east wind lines. وبعدها ندوس stroke path. تمام. بعدها نديليت الباث ده ونكرره ويكبر مثلا.
ونكرره، شده بعيد ويكبر شوية. ممكن نقربه من بعض أكتر. وبعدها ناخدهم هما التلاتة نعمل لهم ميرج مثلا، ميرج layers. وبعدها نعمل لهم نمسحهم من قدام شوية مثلا، بس نخلي الأوباسيتي 50 أو أقل عشان يبقى ليهم شكل. نمسحهم من الاتجاهين كأنهم متحركين شوية، ونكررهم وندي التكرار ده 50% أو 30% opacity. ناخد الاتنين دول نعمل لهم duplicate وناخدهم هنا ونعمل لهم transform flip horizontal ونشدهم كده مثلا. بعدها هنعمل لكله merge، نمسح شوية منهم وبعدها نعمله duplicate Ctrl J وناخد بالكنترول ننزله تحت شوية عشان يبقى مظبوط على الفيو ده. تمام. تمام. وبعدين نمسح برضو من اللي ورا ده، او نقلل الاوباسيتي بتاعته شوية، نخليها 70 او 60، 50 احسن تقريبا. ويعني هو كده شكله بسيط بس مناسب للبرزنتيشنز. طبعا ننزل دول تحت السان وتحت الاناليسز، مش محتاجينهم يبقوا فوق. تمام. ما تنسوش تعملوا شير للفيديو لو عجبكم للناس المهتمة بنفس المحتوى، واكيد كمان لايك. ولو لسه انت مش سبسكرايب عندي على القناة اعمل سبسكرايب واستنى الفيديوهات اللي هتنزل. شكرا.